قد من الله جل وعلا على بلادنا بعلماء ناصحين مشفقين على الأمة رحماء، كما أخبر نبينا صلى الله عليه وسلم عما في هذا الدين من الرحمة. فما من شر يحل بالأمة وما من بلاء ينزل في البلاد إلا وكالوا السباقين إلى بيانه وإنكاره والتحذير منه وتحذير الناس منه ومحاربته ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. فشكر الله جل وعلا للعاملين منهم، ورحم الله جل وعلا الميتين منهم أجمعين. وإن جمعية العلماء المسلمين برئاسة العلامة عبد الحميد بن باديس رحمه الله تبارك وتعالى كان لها دور هام في دفع الشر عن هذه البلاد، ذلكم الشر الذي حل بها في زمنهم وهو المستعمر الفرنسي. فسعت الجمعية بعلمائها الأفذاذ علماء أهل السنة والجماعة فسعى علماء الجمعية علماء أهل السنة والجماعة إلى محاربة ذلك العدو الغاشم، أعني به المستدمر الفرنسي. فكانت لهم يد عظيمة أمة الإسلام في محاربة التغريب والفرنسة وقطع اليد التي حاولت استئصال الهوية المسلمة العربية للشعب الجزائري، فإنهم قد سعوا إلى ذلك سعيا حثيثا، مما كان ذلك كالمقدمة أو إرهاصا للعمل المسلح التي كانت الجمعية تؤمن به ولكن لم تكن ترى أوانه، وكان بسببه بفضل الله سبحانه وتعالى استقلال البلاد وتحررها من المستدمر الفرنسي. واعلموا رحمكم الله أن جمعية العلماء المسلمين برئاسة العلامة عبد الحميد بن باديس رحمه الله تبارك وتعالى كما حاربت الاستعمار المادي الذي هو الاستعمار الفرنسي، فقد حاربت استعمارا روحانيا المتمثل في المتجرين باسم الدين المتعاونين مع المستعمر عن رضا وطواعية، كما قال العلامة البشير الإبراهيمي رحمه الله تبارك وتعالى: وإن من جملة اجتهادهم في هذا الباب، أعني دفع الاستعمار الروحاني، محاربتهم لبناء المساجد على القبور أو الدفن في المساجد. وأنقل لكم عباد الله كلاما بديعا للعلامة ابن باديس رحمه الله تبارك وتعالى في هذا الباب أمة الإسلام لتعلموا حقيقة الإصلاح ومن أين يبدأ الإصلاح وبماذا بدأ المصلحون متأسون بالأنبياء رضوان الله تبارك وتعالى عليهم. جاء في آثار ابن باديس رحمه الله تبارك وتعالى بعد أن ذكر جملة من النصوص القرآنية التي تحث على اتباع النبي صلى الله عليه وسلم وتنهى عن مخالفته، فقال رحمه الله: نسأل كل مؤمن بهذه الآيات أن يعمل بنهي النبي صلى الله عليه وسلم عن البناء على القبر، فلا يبني على القبر ولا يعن بانيا، ويعلن هذا الحديث في الناس ويذكرهم به، ولا يفتأ يقرع به أسماع الغافلين ويفتح به أعين الجاهلين، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رحمه الله في موضع آخر: فيا أيها المؤمنون بمحمد صلى الله عليه وسلم المصدقون لحديثه، إياكم والبناء على القبور، إياكم واتخاذ المساجد عليها إن كنتم مؤمنين، وعليكم تبليغ هذا الحديث والتذكير به والتكرير لذكره، يكن لكم أجر المجاهدين في سبيل رب العالمين وثواب العاملين لإحياء سنة سيد المرسلين عليه وعليهم الصلاة والسلام أجمعين. كلمة عظيمة عباد الله، هي نصيحة من ناصح مشفق من علم من أعلام بلادنا الجزائر، ينصح فيها الأمة كما نصح الأنبياء مقتفيا أثر نبينا صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.